اهلا يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى هنعمل مع بعض احلى فطير فلاحي. عارفين طبعا انتوا الفطير الفلاحي اللي بيجيلنا كده في الزيارات بتاعت الناس الجميلة، اللي هي البلاد الارياف. هنعمله مع بعض النهارده بجد بطريقة حلوة جدا. لو انت اول مرة تعمليه على فكرة، ان شاء الله هوريك النهارده تعمليه ازاي مورق وجميل كده. انا بقطعه معاكم صراحه، كان سخن جدا، ما كنتش قادره اقطعه يعني، كان سخن. بس حبيت ان انا اقطعه واوريهولكم من جوه قد ايه هو مورق وجميل وخفيف، مش اللي هو تقيل خالص، لا والله كان حلو قوي. شايفين؟ جميل جدا، تحفه. لو انت بقى اول مره تشوفيني، ما تنسيش تشجعيني باللايك والاشتراك، وكمان ما تنسيش تكتبي لي هل الفطير عجبك ولا لا. يلا بينا نسمي الله ونشوف المقادير بتاعت الفطير سهلة جدا وبسيطة وفي أي بيت موجودة. دقيق وملح وسكر ومية فقط لا غير. طبعا احنا معانا كيلو دقيق يكون منخول، انت طبعا اعملي الكمية اللي انت عايزاها. هنحط على الكيلو دقيق 3 معالق من السكر، 3 معالق كبار، وهنحط نص معلقة من الملح، ونص المعلقة من الملح ممكن تدوبيها في المية بتاعت العجن. انا مش هقولك المية قد ايه بالظبط، لكن انت على حسب ما الدقيق ياخد معاكي وعلى حسب ما العجينة تاخد معاكي. تمام. انتي بتقلبيه كده بطروف صوابعك الاول، وبعد كده بقى بتعجني، بتدي بوكسات كده في العجينه، وبتحط الميه تدريجيا، ما بتحطيش الميه مره واحده. احنا مش عايزين عجينه كده تكون معانا سايحه في بعضها، احنا عايزين عجينه تكون متماسكه معانا، زي عجينتي اكنك بتعجني عيش كده. انا بحط، شايفين انا ببل بس ايديا وبعجن، ببل ايديا وبعجن، يعني شويه صغيرين بشويه صغيرين. تدي بقى بوكسات، يعني لو العيال مغلبينك كده في البيت، تقومي تعملي الفطير ده يطلع معاكي احلى فطير. ليه؟ تطلعي بقى كل زهقك في الفطير وبوكسات وعجين ويلا. تظبطي الدنيا يعني. هتفضلي تعجني فيه كويس جدا. من نجاح الفطير على فكرة العجن فيه كويس، تخدميه كويس كده في العجن، تعرفي اللي هو بقى تعملي حركات كده بتاعت العجن، اللي هو اللت والحاجات دي اعملي. بتفضلي يعني تخبطي في العجينة كتير. الحاجات دي صراحة بتورق العجينة وتطلع معاكي عجينة جميلة بإذن الله. شايفين؟ انت طبعا لو انت عندك عجان بتعملي عادي في العجان، تعجني في العجينة بتاعت الفطير لمدة حوالي ربع ساعة كده. هتشد العجينة معاكي بعد مثلا 12 دقيقة، 14 دقيقة، لقيتيها بتقطع معاكي وانتي بتشديها بتمطيها كده. لازما عجن تاني مثلا لمدة دقيقتين 3، بتفضلي تعجني فيها تاني، تختبريها برضو ازاي عشان تعرفي ان العجينة بتاعتك جميلة وان شاء الله كده تمام. وتوقفي عجن، بتشديها برضو، اتشدت معاكي ما تقطعتش، يبقى كده العجينة بتاعتك جميلة. وكمان تحطي صوابعك كده في العجينة، لو صوابعك بصمت يعني العجينة ما رجعتش فردت زي ما كانت، يبقى خلاص كده مظبوطة. شايفين صوابعي معلمة، مش اللي هي فردت تاني. هتوقفي طبعا عجن فيها وتغطيها وتسيبيها لمدة ساعة تستريح. لازم العجينة تستريح، طبعا ما فيهاش خميرة، بس لازم العجينة تستريح. عجينة الفطير من نجاح الفطير برضو العجينة تستريح كويس جدا. على فكرة في كام خطوة مهمين في الفطير عشان يطلعوا لك الفطير الحلو اللي احنا الفلاحي اللي احنا بنحب ناكله ده. بعد كده جبت صينية وحطيت عليها معلقتين من السمنة، عايزة تحطي سمنة على زيت مفيش اي مشكلة، عايزة تعمليه بزبدة صفرة مفيش اي مشكلة. طيب لو انا عايزة اعمله بسمنة على زيت، احط قد ايه على الكيلو؟ الكيلو بياخد كوباية، كوباية الا ربع من السمنة، وتحط الربع زيت. لو انت تعمليها بسمنة بس كوباية سمنة، انا عاملاه المرة دي بسمنة بس. حطيت طبعا من تحتي سمنة، وحطيت برضو على الوش سمنة علشان الفطير معايا ما تشققش، او العجينة معايا ما تشققش وتنشف. طبعا هغطيه واقعده نص ساعة. تمام. في الخطوة دي هقعده نص ساعة. كل خطوة لازم اقعده. في خطوة بتقعدي ساعة اللي هي اول خطوة، بعد كده بتقعدي نص ساعة. وطبعا واحنا ماشيين كده هنقول الخطوات، بقية الخطوات بتاعتنا. بعد ما قعدت نص ساعة بجيب بقى بفرد، بحط سمنة طبعا على الرخامة، واكون منضفة الرخامة كويس، وبعد كده بفرده بالشكل ده. طبعا انت مش شايفة اللي هو اتهرى معايا تقطيع بقى والكلام ده، عشان انا مريحاه كويس جدا. ريحيه كويس جدا وهويه كده من تحت زي ما انت شايفة، مش هتقطع معاكي بسهولة، واكنك بجد قاعدة في الارياف. بقى الحركة دي بتاعت الارياف جدا، اللي هي بتهويه كده. التهوية دي حلوة قوي قوي، بتورق لك الفطير وبتخلي فطير مورق من جوه وجميل. طبعا كل ما تتني
كل ما تحطي معلقتين من السمنه كده زي ما انت شايفه. طبعا احنا قلنا لو عايزه تعمليه بسمنه على زيت مفيش اي مشكله. بتتني بقى. طب ايه الفتحات ومثلا والحاجات اللي هي مقطوعه دي مفيش اي مشاكل على فكره. بتلميها مفيش اي مشاكل. وبعد كده بتعمليها برضو كوره زي ما كانت. خلاص. اول حاجه بنحط سمنه على الرخامه، وبنحط برضو سمنه في ايدينا، وبنفرد زي ما انتوا شايفين كده. بنفرد من الحروف بقى، بنهويه وبنفرد، بنهوي وبنفرد. ليه؟ علشان خاطر ما يتقطعش معانا بسهوله، وتلاقي كده خرام في كل حته والفطير اتبهدل منك. واهم حاجه موضوع التهويه اللي هو من تحت ده بيورق لك الفطير. جربي. ولو انت عندك طبليه اللي هي زي بتاعت زمان دي، الطبليه المدوره، اعمليها عليه، بتبقى جميله جدا. انا والله الرخامه ما كانش مكفيه ان انا اعمل يعني افرد الفطيره عليها، يعني كنت عايزه مساحه اكبر من كده. وما بين كل طبقه وطبقه بحط معلقه سمنه كده او معلقتين من السمنه، وبروح لمها تاني ككوره، وبرضو بحطها في قلب الصينيه اللي كانت فيها، اللي انا كنت فارده فيها، اللي هي حاطه فيها سمنه. تمام. زي ما انتوا شايفين اهو، بفرد بالسمنه. يا اما بتدهني ايديكي بالسمنه، يا اما بتحطي معلقه سمنه كده وتفردي. سهل على فكرة جدا، بس اتبعي الخطوات واعجني كويس وريحي العجينة كويس، هيطلع معاكي جميل ان شاء الله. وهتحبي ان انت تعملي الفطير في البيت، مش هتشتريه من بره ان شاء الله. طيب الكيلو بيعمل معاكي كام فطيرة؟ الكيلو على حسب ما انت عايزة، ممكن تعملي بيه 2 بس، ممكن تعملي 3، ممكن تعملي 4، على حسب ما انت عايزة. السمك بتاع الفطيرة كمان بيفرق بيفرق. هتعملي مثلا كام فطيرة من الكيلو، وكمان الحجم بتاع الفطيرة. انا هنا عملت 4، وكمان ده ما كانش كيلو صافي، يعني كان مثلا حوالي 800 جرام. كنت واخدة من الكيلو يعني شوية دقيق. بعد ما عملتهم وفردتهم وكده، سبتهم في الصينية برضو نص ساعة. لازم يرتاحوا حوالي نص ساعة، كمان ربع ساعة، تلت ساعة. وبعد كده تفردي في الصواني تكون مدهونة كده من السمنة او الزيت. تمام. لازم تخليه يرتاح. لو انت حسيتي لما تيجي تفردي الفطيرة زي ما انت شايفة والفطيرة بتلم معاكي تاني، يبقى هو عايز يرتاح. يعني ديت انا جيت افردها لقيتها بتلم معايا تاني، غطيتها بصينية وسبتها شوية كمان، وبعد كده ابتديت افردها. ليه؟ علشان خاطر كده ما خدتش راحتها. لو تلاقيها بتلم معاكي تاني ما خدتش راحتها. طب وانا بقى افضل افرد وسمكي يبقى رفيع؟ لا طبعا، انت يا دوبك بتفردي بس حاجات بسيطة كده. وعايزين السمك برضو يكون تخين عشان الفطيرة معاكي تكون فيها كده من جوه توريقة وحلوة، ما تكونش ناشفة. خلي بالكم من الكلام ده. انا بقول لكم كمان ان هي مديه فقاقيع من قبل ما احطها في الفرن. حطيتها على الفرن على درجة حرارة 220 درجة حرارة. لازم تكون عالية، ولازم يكون الفرن متولع من قبلها ب10 دقايق، ويكون سخن. يعني لازم يعني يكون سخن من قبلها. تمام. بعد ما حطينا وسوينا الفطير، طب طلعناه من الفرن، هنسيبه كده متهوي؟ لا طبعا، هنحط الفطير على بعضه كله، هنحطه على بعضه ونغطيه بصينية برضو علشان يكتم البخار اللي طالع منه، والفطير يكون طري معاكي وجميل، وفطير مشلتت وتحفة زي ما انتوا شايفين. حاطه الفطير كله على بعض، وكمان غطيته بصينية. طب انتي حطيتي حاجة على الوش؟ انا ما حطيتش اي حاجة على الوش. اللي انا عملته معاكم هو دوت، ولا حطيت قشطة ولا حطيت اي حاجة تانية. طب انتي حابة تحطي قشطة حطي قشطة، مفيش اي مشكلة. حطي معلقتين قشطة ممكن على معلقة سمنة، ودوبيهم في بعض، وافردي على الوش، وهتطلع لك طبقة كده برضو حلوة. لو انت ما عندكيش قشطة خلاص مفيش اي مشكلة. انا عملت زي ما انت شايفة. وممكن تحطي معلقة سمنة سايحة على الوش على فكرة، برضو هتديكي لون حلو. برضو ملحوظة نسيت اقولها لكم، بعد ما تسويه من تحت ممكن تحطيه عادي تحت الشواية ياخد اللون. ولو الفرن الشواية تولع مع الفرن مفيش اي مشكلة، بس خلي بالك ان هو ما ياخدش لون زيادة. يا رب يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش بقى اللايك والاشتراك وكمان الكومنت. شكرا لكم جدا، مع السلامة.